عندنا تحدي للمبتدئين، ان شاء الله يعجبكم. يلا بطل، خلينا نشوف يا اكثر واحد يقدر يحمل اوزان. اديله. هذا واحد، هذا اثنين، هذا ثلاثة، أربعة، 50 كيلو، 60 كيلو، 70. وحش. يلا يلا على روح. هذا واحد، هذا اثنين، مو قطف، لا مو قطف، ثلاثة، 40 كيلو، 50، 60، مين يزود؟ 70، هاي 80، وعش. يلا حميد روح. هاي 10، 20 كيلو، 30، 40، 50، مين يزود؟ 60، لا تميل لهناك، لا تميل لهناك، 70، والله زين، شوت كله 70، يريد واحد 80. يلا بطل، يلا فرصتك هاي، يلا لازم تغلبهم. يلا يا وحش روح. هاي 10، هاي 20، 30، بطل، 40، 50. ايه هلا بالمبتدئين، هلا بالابطال. ايه بطل بطل بطل. ايش قد وصل؟ 70 كيلو، ما حد وصل لل 80. الله اكبر عليكم. اريد واحد يوصل 80 كيلو ماكو.